Assalamu alaikum. Bonjour mes élèves de première année baccalauréat sciences option français. Dans cette séance vidéo, j'ai essayé de vous présenter un autre exercice d'application concernant les principes stratigraphiques et l'établissement de l'échelle stratigraphique pour bien préparer au contrôle continu suivant. On va passer directement au contenu de notre exercice. Pour reconstituer la carte géologique ancienne d'une région donnée, on a réalisé la colonne stratigraphique suivante. لاسترداد الخريطة الجيولوجية القديمة لمنطقة معينة قمنا بإنجاز هذا العمود الاستراتيغرافي. Cette colonne contient 10 couches déposées en 3 aires, l'aire Z, l'aire Y, puis l'aire X. Les couches 1, 2, 3, 4 sont déposées dans l'aire Z, 5, 6, 7 déposées dans l'aire Y, et 8, 9, 10 déposées dans l'aire X. Dans le deuxième colonne, on a la légende qui contient les faciès de chaque, le faciès de chaque couche. Comme par exemple, la couche 1 est un schiste avec fossile T. هي عبارة عندها واحد السحنة تحتوي على الشيست فيها مساحة T بالنسبة لجوج كونغلوميرات اكسيتيرا. هذه كيتعتبروا دي فاسيي. إلا بغينا نتكرروا الفاسيي كوم ديفينيسيون، un faciès d'une roche est l'ensemble des caractéristiques minéralogiques معدنية، يعني واش طين واش رمل واش جيبس كيلز اكسيتيرا. باليونتولوجيك، المحتوى الصحاتي الا كانت فيها مساحته، يعني غادي نقولوا النوع ديال هذه الطبقه هذه زائد المساحه اللي كاينه فيها، اي ستركتورو ديالها بطبيعه الحال. اي ستركتورو يعني البنيه ديالها، يعني الطريقه باش مرتبطين المكونات ديالها. صافي. اون بلوس دو سا اون تروفي دون سات ريجيون 3 فوسيل. لقينا في هذه المنطقه 3 ديال المساحات. الفوسيل تي، فوالا le schéma, fossile A et fossile N. مزيان. دونك بطبيعة الحال بالنسبة لواحد قبل ما يجاوب على الأسئلة أو أنه يشوف الأسئلة، لا بد يدرس الوثيقة ديالو مزيان، يشوف الطبقات اللي كاينين، المحتوى ديالها يقراها مزيان، عاد يدوز باش أنه يحاول يجاوب على لي كيسيون. Pour les questions, d'après la colonne stratigraphique, premièrement, donnez l'âge relatif de la couche 6. أول سؤال كيطلب منك العمر النسبي للطبقة 6. والسؤال الموالي دوزيامون، كيلي لو برانسيب اتيليزي، وما هو المبدأ المستعمل في الجواب على السؤال الأول. وهنا حاولوا دائما تجاوبوا على قد السؤال. دوني لاج غولاتيف دو لاكوش 6، نرجعوا للكولون. لاكوش 6 هي هذه، فين كاينه جايه ما بين 5 و 7. كنقولوا مباشرة بأن لاكوش 6 est plus récente que la couche 5 et elle est plus ancienne que la couche 7. الطبقة 6 تعتبر أحدث من طبقة 5 وأقدم من طبقة 7. هذا بالنسبة للسؤال الأول هكا. بالنسبة le principe utilisé comme réponse à la deuxième question, le principe utilisé c'est le principe de superposition. مزيان. Voilà, on a les réponses écrites là. Je vais vous bien هنايا. Donc, la couche 6 est plus récente que la couche 5 et elle est plus ancienne que la couche 7. Le principe utilisé, c'est le principe de superposition. La troisième question, nommez la surface de contact entre la couche 1 et 2. Justifiez votre réponse. قال لك هنا سمي المساحة ديال التماس ما بين طبقة واحد وجوج، أي الحد الفاصل من طبقتين واحد وجوج. دائما فاش كنهضروا على سورفاس دو كونتاكت راه كنشيروا مباشرة لما يسمى بلا ديسكوردونس. Surface de contact est égale discordance. Surface de contact entre deux couches est égale discordance. غير هنا اش مطلوب هو النوع ديال لا ديسكوردونس، واش لا ديسكوردونس اونغولير ولا لا ديسكوردونس باراليل. كتذكير بالنسبه لا ديسكوردونس اونغولير، فوقاش كنقول بان هاد لا ديسكوردونس اي اونغولير؟ ملي كنلقاو الطبقات اللي كاينه تحت هاد المساحه هادي مطويه. الا كانت الطبقات اللي كاينه تحت هاد الحد اللي كنهضروا عليه مطويه، دونك لا ديسكوردونس اي اونغولير. اما الا ما كانتش مطويه يعني اوريزونتال، فان لا ديسكوردونس كتولي باراليل اي موازيه.
نرجعو نشوفو دابا لا كولون ديالنا او الحد الفاصل بين طبقتين واحد وجوج باش نعرفو النوع ديال هاد ليسكوردونس. فوالا بالنسبه لهنايا هذه الطبقه واحد والطبقه جوج، دونك هاد الخط الفاصل بيناتهم واش نقدروا نعتبروه ديسكوردونس اونغولار يعني زاوي، ولا ديسكوردونس باراليل. نشوفوا الطبقه اللي كاينه في الاسفل ديال هذا الحد هي الطبقه رقم واحد، كنشوفوا بانها مطويه، هذا الرمز كيعني بانها مطويه هنايا. مادام انها بليسي دونك اوتوماتيكمون تنقولوا بان هاد لا ديسكوردونس est une discordance est un discordance عفوا est une discordance اونغولار، هي عباره عن تنافر اللي هو زاوي. علاش؟ لان الطبقه رقم واحد مطويه car la couche 1 est plissée. هكا كتبنا الجواب لا ريبونس. La surface de contact entre la couche 1 et 2 est une discordance angulaire car la couche 1 est plissée. هذه هي la justification. La question suivante, quel est le phénomène géologique qui a connu la région Z? Plutôt, il a vraiment la région Z, c'est la région pendant l'ère Z. أشنو هي الظواهر الجيولوجية أو الظاهرة الجيولوجية اللي عرفتها المنطقة خلال الحقبة الزمني Z؟ نرجعو للحقبة الزمني Z، نشوفو الأحداث كاملين اللي واقعين فيها بطبيعة الحال. هنا بالنسبة للأحداث نبداو من أول حاجة وقعت هنايا. باش نعرفوا الأحداث غنشوفوا طبيعة الحال الطبيعة ديال الطبقة الأولى، فهي شيست افيك فوسيلتي، فيها شيست تحتوي على المستحثات تي، يعني هذا النوع هذا. وكما كتعرفوا بأن هذه المستحثات تي فهي مستحثة بحرية، ومادام أنها بحرية يعني خاص الطبقة باش أنها ترسب خصها وسط بحري، وبالتالي قبل ما ترسب هذه خصو يوقع في المنطقة ما يسمى بلا ترانسغريسيون ماران. دونك أول حدث غيوقع في المنطقة هي لا ترانسغريسيون ماران، التجاوز البحري. علاش التجاوز البحري؟ باش يتوفروا الظروف ديال الترسب ديال الطبقة رقم واحد. ترانسغريسيون ماران سويفي بار لا سيديمونطاسيون دو لا كوش 1، متبوعة بالترسب ديال الطبقة رقم واحد. من بعد ما ترسبات الطبقة رقم واحد، مادام أنها مطوية وتعرضت للحث، هاد الطي مع الحث كيكون إلا كانت الأراضي بارزة، يعني أن الطبقة خصها ما تبقاش داخل البحر، خصها تولي معرية بين قوسين، يعني ما تبقاش مغطية بالماء ديال البحر. وبالتالي في هاد الحالة هادي شنو وقع؟ دونك وقعت لنا لا ترانسغريسيون بوي لا سيديمونطاسيون دو لا كوش 1، دونك البحر خصو يتراجع عاود باش يعري هاد المنطقة هادي، دونك كتوقع لا ريغريسيون ماران. دونك فاش كنهضروا ما بين لا ترانسغريسيون إي لا ريغريسيون ماران كي لا سوي، هاد لا بيريود هادي كنسميوها بطبيعة الحال سيكل سيديمونتير. دونك وقعت لنا سيكل سيديمونتير. من بعد هاد السيكل سيديمونتير طبقة رقم واحد إلي بليسي بوي إيغودي، تعرضت للطي من بعد تحتات، ومن بعد رجع الترسب ديال الطبقة جوج وثلاثة وربعة. صافي. دونك هاد الترسب ديال الطبقة جوج وثلاثة وربعة وعبارة هو هاد ثلاثة ديال الطبقات السحان ديالهم فهي عبارة عن سحان بحرية. دونك هادشي كيعني بأن البحر عاود رجع لهاد البلاصة، يعني وقع تجاوز بحري موالي باش يكون ظروف مواتين للترسب الطبقة جوج وثلاثة وربعة. دونك هاد الطبقة التجاوز هذا أو هاد أصلا هاد الطبقات هادو بهاد الترسيب هذا إلا لاحظتو، الطبقة رقم جوج فيها عناصر كبيرة القد، متبوعة الطبقة رقم ثلاثة عندها عناصر اللي هي متوسطة القد، وبالنسبة للكيس فهو عناصر دقيق، يعني عناصر ديالها صغارين بزاف. وبالتالي هاد المتتالية فهي متتالية تجاوزية، كيعني بأن هناك تجاوز بحري. دونك وقع تجاوز تراجع ما بين طبقة واحد وجوج، من بعد تجاوز باش ترسبات الطبقة جوج وثلاثة وربعة، ومن بعد ما بين لاغ زد مع إيكغيك شنو وقع؟ غادي يوقع عندنا واحد لا ريغريسيون ماران هنا، وبالتالي غنقول بأن كاين دو سيكل سيديمونتير. صافي. ولكن حنا غادي نبازيو مزيان على هاد السيكل سيديمونتيغ الاولى واللي كتعلق بالطبقه رقم واحد. مزيان. دونك مادام ان طلب منا واحد طلب منا طبيعه الحال فينومين جيولوجيك، واحد الفينومين، انا اختاريت باش انني نهضر على السيكل، على ان سيكل سيديمونتيغ كوم ريبونس على لا كيسيون. نرجعوا لكيفاش كتبنا هادشي، غادي نحاول نصح واحد الاخر باش سميتو. دونك ان سيكل سيديمونتيغ هو ليفينمون ولا الفينومين جيولوجيك كي كونو هاد لا ريجيون هادو بوندون لير زد. Transgression marin, puis sédimentation des couches d'eau 3 4 puis régression marin. بالنسبة للتالي ديال الحقب الأول بطبيعة الحال. هنا إلا بغينا نقولو على transgression marin puis sédimentation de la couche 1 puis régression marin كما شرحناها، نحاولو أننا نحطو داكشي اللي قلناه شفهيا باش يكون هادشي متنسق مزيان. سي بيان.
Allez, on va passer. بالنسبة للcinquième question, donnez les noms des fossiles A et T, déterminez leur importance géologique. أعطي الأسماء ديال المستحث تاع A مع T. أصلا المستحث تاع A الرمز أو الحرف A كيشير لأول حرف ديال السمية ديالها، وبالنسبة ل T كذلك كيشير لأول حرف ديال السمية ديالها. دونك A c'est une ammonite وبالنسبة ل T تريلوبيت. صافي. لامبورطونس جيولوجيك ديالها هاد جوج المستحدثات كتستعمل في التأريخ النسبي للطبقات الرسوبية ديال واحد المنطقة معينة. دونك هادشي اللي كاتبينو هنايا A c'est une ammonite وبالنسبة ل T trilobite. Les deux fossiles sont utilisés pour dater les formations géologiques d'une région donnée. Ce sont des fossiles stratigraphiques، عبارة عن مستحدثات طبقات هي أي تستعمل في التأريخ. بالنسبة لا sixième question. Sachant que le fossile N caractérise le paléogène, donnez les noms des aires X, Y, Z avec la justification de ton réponse. دونك هنا بالنسبة لهذا السؤال هذا عطاونا واحد المعطى، قالوا لنا بأن الفوسيل N هي مستحدثة تميز الباليوجين، كتميز الباليوجين، والباليوجين شنو هو؟ عبارة عن نظام ينتمي للحقب الثالث. صافي. وبالنسبة لهاد ان فين لقيناها؟ إلا رجعنا للكولون ديالنا ان لقيناها في هاد لاكوش هادي، يعني لا هويتيام كوش، طبقة رقم 8 اللي هي عبارة عن كالكير افيك فوسيل ان. ومادام ان ان اون فوسيل كي ابارتيان او باليوجين، اللي كتنتمي للباليوجين، ومادام ان الباليوجين ايت ان سيستيم دون لير تيرتيير، يعني ينتمي للحقب الثالث، هادشي كيعني بأن الحقب اكس عبارة عن الحقب الثالث. صافي، سي لير تيرتيير. ومادام ان هذا ليغ تيرتيير اوتوماتيكمون اللي غادي يكون قبل منه هو الحقب الثاني، واللي غادي يكون قبل منهم كاع هو الحقب الاول. دونك اكس سي لير تيرتيير، ايغريك ار سكوندير، وبالنسبه لزد سي لير بريمير. مزيان. دونك هذا هو التعليل بطبيعه الحال، وكيفاش غنديرو نستنتجو بطبيعه الحال هادشي. لو باليجون ايت ان سيستيم دون لو تيرتيير. هذا الباليجون فهو عباره عن نظام ينتمي الى الحقب الثالث. Donc Y est l'aire secondaire et Z est l'aire primaire, en plus de que X est l'aire tertiaire. وبالتالي فإن X عبارة عن حقب ثالث. Septièmement, en se basant sur le faciès de la couche 6 بالاعتماد على السحنة ديال الطبقة 6، quel est leur milieu de sédimentation؟ ما هو وسط الترسب ديال هاد المستحثة هادي؟ باش نعرفو نرجعو بطبيعة الحال للوثيقة ديالنا باش نشوفو المستحث أو الطبقة 6. ها هي توجور المستحثة أو الطبقة 6 شنو فيها مجموعة من المستحثات هما هادو اللي هما المحار. وكما كتعرفو المحار هو عبارة عن كائن يحتوي على قواقع بطبيعة الحال، والمحار كائن بحري يعني أنه يعيش في المياه البحرية. دونك أول حاجة بالاعتماد على المستحثة يمكننا نقولوا بأن هاد الطبقة ترسبت في وسط بحري، ولكن نزيدو نكملو لقينا بأن هاد المحار كاين داخل واحد الطبقات الطبيعة جبسية، الجبس. وإلا رجعنا الذاكرة شوية للور بالنسبة لو شابيتر ولا البروميير شابيتر، الجبس كيترسب في الوسط ديال لاغون، في وسط لاغوني، واللاغون حتى هي كتحتوي على مياه بحرية ومنفتحة على أي مياه مالحة منفتحة على البحر، على البحر بطبيعة الحال عن طريق واحد القنوات ضيقة. وبالتالي في هذه الحالة هذه يمكننا نقولوا بأن لو ميليو دو سيديمونطاسيون دو لا كوش 6 اي لو لاغون، هو اللاغون. علاش اعتمدنا على الجبس؟ لأن الجبس واحد الراسب اللي كيميز اللاغون واللي كينتمي بطبيعة الحال لي زيفابوريت أي المبخرات بطبيعة الحال في هذا الوسط هذا. وبالتالي غادي نكونوا أنهينا بطبيعة الحال الجواب على جميع الأسئلة ديال هذا التمرين هذا. كنتمنى أنكم استفدتوا. دونك أنا نقراو هادشي. لا كوش 6 contient le gypse, c'est pas le marne وإنما le gypse avec des huîtres. Donc leur milieu de sédimentation est le lagon. نمسحوا هادي نكتبوا فيها هنا جيبس باش كل حاجة توضع بلاصتها كما ينبغي. الجيبس
نتمنى انكم تكونوا استفدتوا، وبالنسبه لابروشين ان شاء الله في ليكزارسيس الموالي غادي نحاولوا نشوفوا كيفاش نجزو واحد المقطع جيولوجي انطلاقا من خريطه جيولوجيه، وغناخذ هذا ليكزومبل هذا ديال هذه الخريطه هذه مع مجموعه من الاسئله اللي كاينين فيها. او ريفوار، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم.